يقول الشاعر أبوي عبد الله بن عويد العجاوي بخالي عايد شخير عطيعط يوم إنه بالرفيعة، الله يرحمهم جميع. نبي نسير للرفيعة وهلها مسيار يم مقلطين المباهير، دل على نار تزايد شعلها يصبها مثل أخضاب الغنادير. عسى عاده يوم عايد نزلها يفرح اليالادة وعليها المسايير. أبو سعود المرجلة ماذا هلها من لابة يذكر بهانية الخير، حماية الطارف مدابيسة هلها عاداتها مفكاكة للمعاشير. محلها الواقع جنوبي جبلها ما يتهب العاني شمالا عن البير. عسى المزون الغر تنثر هلالها بالصيهد اللي نبت عشبها دواوير، وياما يغذي روسها مع سهلها وياما تعاقب به زهور نواوير. شمالي الصفرة مسايل رجلها حد الرضا مفل البكار المغاتير. وسلامتكم.